يلا يلا ما غير عرب المايك الارتباك الدرعاوي. تعالوا لك اخو القحب ياخذ 16 موطة كابوس حما، زاد اخو القحب قائد درعا. تعالوا لك اخو الشرموطة كابوس حما، والله الاضرب يا معدة اختك القحبي، والله لعيون ربك يا ابو عمار الدرعاوي لك بسطيز زخت لقائد درعا. ولك اخو القحب كابوس حما، لنيك اختك وطعمية عطون، لنيك اختك وطعمية زيتون، لك بس كس اختك وحط على كس اختك كمون، لك بس كس اختك وحط على كس اختك زيت زيتون. العمى والله لك بس كس اختك القحبي، ولك اخو الشرموطة والله لك بس راس اختك الشرموطة، ولك اخو القحبي لنيك لك اختك يا اخو القحبي انا والملعون الدرعاوي، لنيك لك اختك انا والتسلاوي، لخلينا قعبات حما يجرح وما يداوي، لصلخ طيز اختك انا والنواوي، لصلخ طيز اختك بحلب، لصلب يهرب طيز اختك القحبي صلب يا اخو المنيوكية، لصلب طيز اختك عند بياع الحطب، لصلب طيز اختك القحبي على يري، لنيك لك اختك انا وسمير، لنيك لك اختك انا وشمير، لكتب عكس اختك القحبي حموية تم التهكير، لنيك اختك القحبي على السرير، لصلخ طيز اختك من دون ضمير، لكتب عكس اختك تم التشحير، او لك اخو القحبي طيز اختك الشرموطة، والله يا كابوس حما لنيك اختك لعيون رب ابو عمار الدرعاوي، وقائد درع لصمت لقحبات درع البلد. ابلع اخوات القحبي.